خويا ولا اختي، حبيت نفسر لكم حاجة كهو. راني حكيت في الفيديو 3500 درهم، هذاك ال logique. رانيش باش نكذب عليكم ولا باش نطلع لكم حاجة من لا شيء، ما عندي حتى فايده. اول حاجة هذه نصيحة حبيت نحكيها للناس اللي جاية جديدة لدبي، راك 3500، 3000 درهم تنجم تعيش بها. ونعاودها مرة اخرى، والفيديو هذايا انت ولا هو مش ليكم انتم اللي كتبتوا الكومنتات هذوما، 500 درهم تشري لك الماكلة ولا ما نعرفش شنو، هذه مش ليك انت، خاطيك الفيديو هذه. انت مستانسه ب 5000 درهم، ب 10000 درهم، ما تخدمش عليهم، سهلة تجيبهم، هذيك مش ليك انت. هذه نحكي على العباد اللي تحب تكون وتحب مساكنه ماكلها الهم في بلدانها، تحب تخرج وتكون عادي يعيش في بيت مع الناس ب 700 درهم ولا في بيت وحده ب 1500 درهم. راهو كيما تنجم تكري السوم اللي حكيتها لك، كيما تنجم تكري بيت ب 5000 درهم، ستوديو ولا one bedroom، هذه logique. ثم عباد كاريه لهنا فاميليات ويخلص في شهرية صغيرة شارقه ولا يعيش في عجمان باش يدفع اقل مصاريف. معناها كل شيء ممكن، فهمتوني كيفاش؟ كل شيء ممكن. تحب تدفع 5000 نجم، تحب تدفع 3000 درهم تعيش شهر كامل زادت نجم. للناس الجديدة اللي تحب تجي لدبي، راهو ينجم يديباني روحه ب 3000 ونص، ب 3000 درهم تعيشوا، ويفضل يديباني روحه، مش يبقى يخدم ويفضل مليون في تونس يفضلها. عارفين خويا ماهوش عمره كل مش يبقى يخدم، 3 شهور maximum ياخذ شوية expérience، يخدم ب 3000 ولا 3000 ونص. بعد خويا يخدم، ينجم يولي يخدم ب 10000، يفضل 4 ملايين توانسه. انا مثلا كي جيت من الاول نخدم ب 3000 وب 3000 ونص، وصلت نخدم حتى بلاش. OK، تو الحمد لله يا ربي نفضل.